وهي وصلنا. يلا يلا تعالي خلينا ناخذ هي عرباي. لا هي عرباي. يلا خلاص أمرني إلى الله. هاتي عرباي. يلا تعالي. بدي أقعد فيها. كيف بدك تقعدي فيها فطومة وإيديك مقيدين؟ يلا وهي أحسن شيء إنه فطومة ما راح تقدر تكمش شغلة. يلا شو راح ناخذ؟ يا فطومة لك ياخ لك خدعتني. تعالي ناخذ أول شيء زيت، لازمنا زيت لك فطومة. يا لك فطومة يا ولي لك. أنا لا، أنا الحق علي، لازم أكون رابطة إيدي لورا. أنا هيك لازم أكون أنا أكون رابطة إيديك لورا يا فطومة، مو هيك. تربطي لي إياها لهون لهون. يعني هيك ما استفدنا شيء يا فطومة. لازم تربطيها من هون. يا الله منك يا فطومة. مخك ما بيعرف شيء. Wow يا الله منك يا فطومة. ما فاتتني فاتني هالموضوع. وليه لك بتخربي بيتي هيك لك فطومة. ياخ ياخ يا ريت يا ريتني رابطة ايديكي لورا هيك، ما بمشي حالي هيك، انا ما استفدت شيء. يا الله منك، انا هيك ما استفدت شيء خالص. Wow شو هذا كمان يا فطومة؟ لك فطومة شو هذا كمان؟ حطيها حطيها مطرحة، حطيها مطرحة. لك فطومة حطيها مطرحة. لك يا فطومة، لك فطومة ما بصير هيك، حطيها مطرحة. لك يا فطومة، لك مطرحة مو هون، لك مطرحة مو هون. يا الله منك. لك لا، لك مطرحة مو هون. لك فطومة مطرحة مو هون. يا الله. لك تعي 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 علي، تعالي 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 تعالي. أنا أحسن شيء، تعالي شوفي شو راح أعمل. تعالي تعالي انطري فطومة، انطري. تعالي فطومة، تعالي لهون فطومة، تعالي لهون. يلا تعالي تعالي. يلا وهاي ركبت فطومة هون. لك لا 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 لا. يلا تعالي. يلا هاي رح أحبسك هون بالعرباي، ما راح أخليكي مدي إيدك على أي شيء وتشتري، هيك راح آخذ راحتي. يلا يا فطومة، راح أشوف إذا راح تقدري تمدي إيدك على أي شيء. يلا أنا بعرف آخذ كل شيء بس إيه ما بعرف إذا من هون هيك تمرق. لحظة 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 فطومة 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 فطومة، بتمرق العربة ما بتمرق. لحظة لحظة، لك لا لا يا الله، لك يا فطومة. لحظة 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 لحظة، مو من هون عم تفوتي. لحظة لحظة فطومة، لك ما عم بقدر لك يا هاي البنت، ماني عم بقدر لك يا فطومة، دائما عم تغلبيني. والله احترت من وين بدي اروح. يلا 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 فطومة، يلا يا لك فطومة، لك لا لك فطومة، لك يا الله مخيدين ايدي وما عم بحسن لها. لك يا ربي دخيلك شو اخذت. لك يا فطومة، لك يا فطومة، يا الله منك يا فطومة، لك يا فطومة، يا الله يا الله. لك شو بدي اعمل بهالبنت، شو بدي اعمل؟ حطيتها بالعرباية وقيدت لها ايديها وما عم بحسن اضبطها يا الله شو بدي اعمل فيكي، شو بدي اعمل فيكي؟ خلص خلص فطومة، خلص فطومة، لك ما بقى تعبي. لك فطومة حاج تعبي، امتلت العرباية. لك فطومة يا الله والله ما حسنت لها. يا ربي دخيلك يا انا. تعالي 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 تعالي. حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي دخيلك انا منك يا فطومة. يا الله والله ما قدرت لها، ما قدرت لها فطومة. خلص عبيتيهم يعني، خلص صاروا إلك. يا الله يا ريتني ماني جايبتك يا فطومة، يا ريتني ماني جايبتك يا فطومة، يا ريتني ماني جايبتك معاي يا فطومة، يا ريتني ماني جايبتك معاي يا فطومة. لك شو عم تمدي؟ لك ليش عم تمدي ايدك؟ لك شو رح تاخذي كمان؟ لك شو رح تاخذي كمان؟ لك فطومة، لك فطومة شو رح تاخدي؟ يا الله، لك ما عم تشبع البنت، ما عم تشبع، فجعانة، أنا بعرفها فجعانة، بعرفها إنها رح تيجي لهون وتعمل هيك فيني. والله كنت حزرانة وعارفة. روح لهناك بيشيلوا لك. كنت حزرانة وعرفانة إنها رح تسوي هيك فيني. خلص ما بقى أجيبك معايا فطومة، ما بقى أجيبك معايا فطومة، هي آخر مرة بجيبك معايا فطومة. شو كمان رح تاخدي من هون؟ آخر مرة بجيبك معايا فطومة. ليك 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 ليك، ايديها مقيدين واخذت كل هدول. شايفين يا جماعة شد اشتريت؟ وانا لحديت الان ما اشتريت الي شيء، يعني كله اشتريته، كله اكلات الها. شايفين؟ هذا شايفين يا لإلك، جماعة؟ هذا إلك. شايفين هالفجعانة فطومة؟ عندي هاي البنت كتير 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 فجعانة، كتير فجعانة هالبنت. ولك خلص، ولك خلص فطومة، لك يا فطومة خلص، لك يا فطومة خلص، لك شو كمان، لك شو كمان بدك؟ يا الله خلص خلص خلص، بكفي بكفي، تعالي تعالي تعالي، خلص ما بقى بدي شيء، يلا روحي على البيت، روحي على البيت، خلص خلص، يلا روحي، روحي على البيت، خلص ما بقى بدي شيء. اجيت اشتريت كل هي الشغلات إلها، يعني انا ما اشتريت شيء، انا ما اشتريت غير هذا الزيت، وهي اشترت كل هي الاكلات الي. انا هيك هلا كيف بدي كفيني المصاري يا فطومه؟ كيف رح يكفوني المصريات؟ هي ال1000 يعني يا دوب هلا تكفي حق اكلاتك، يعني نحن اليوم رح نبقى بلا طبخه. شو بسببك يا فطومه؟ يلا خلص خلص روحي، خلينا نروح على البيت، ما بقى عاد اجيبك معي، خلص يا فطومه، يلا خلينا نروح نحاسب ونروح على البيت. روحوا على البيت. لا تنسوا تعملوا like واشتراك. Bye bye. ها وهي اجينا يا فطومه، تعال نشوف، لنشوف على اساس هون خلودة، وين بدنا نلاقيه بين هالعالم؟ يلا خلصيني فطومه، شو بدك تاخذي معك ماما؟ يلا امرنا لا الله، خلينا نروح. يلا راح اجيب، جيبي السله، خلينا نشوف. شوف فطومه اذا هناك رح تلاقي خلوده. والله بظن يا فطومه انت غلطانه غلطانه. شو رح تاخذي ماما؟ شو رح تاخذي؟ شو رح تاخذي اكلات معاكي؟ شوفي تاخذي من هاي، يلا خدي، يلا فطومه. ايه ماما شو رح تاخذي كمان؟ يا الله يا فطومه والله انت غلطانه ماما، خلوده ما بيجي لهون، بيكون بمنطقته ماما. يلا يلا نشوف شو كمان رح تاخدي يا فطومة. يلا ايه خدي فطومة. يا فطومة والله أنا بعتقد إنك غلطانة يا ماما، مو معقولة، أنت أكيد مو فهمانة صح. يا الله شو عندي هالبنت عنيدة. يلا تفضلي، شو رح تاخدي كمان؟ شو رح تاخدي كمان يا فطومة؟ يلا يلا يا فطومة، يلا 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 نشوف فطومة شو رح تاخد كمان. أكلات طيبة على أساس بدها تروح على نفس الحديقة اللي خلودة هناك. شو هاي شنطة روضة فطومة، شو بدك بهي؟ هاي للولاد الأصغر بدك فطومة، انت صرتي قد الشنتيرة. الشنتيرة الصف الأول. يلا فطومة يلا نشوف شو بدك تاخدي كمان. يلا شو كمان رح تشتري؟ يلا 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 فطومة، يلا فطومة نشوف شو رح تاخدي كمان. يلا فطومة شو رح تاخدي أكلات ماما معاكي؟ لا هذا ما بيصير، كيف هيك؟ شو رأيك تاخدي من هي فطومة؟ خدي. ايه شو كمان يا فطومة؟ شو كمان يا فطومة هون؟ لا شو رأيك كمان تاخدي من هذا؟ لا لا ما طيب هذا، ما طيب. ليش طيب هذا؟ يلا خدي من هذا. يلا يلا فطومة يلا. صحون؟ نعم فيهم أكلات؟ لك هلا بناخد كمان صحون. يلا شوف فطومة هذا زيت مكبوب. يلا أهم شيء الكولا. ناخذ هاي الكولا الصغيرة. ايش؟ بتكفينا كلياتنا. يلا خذي فطومة. ولو انه انا متاكدة انك ما راح تلاقي هناك خلودي، انا متاكدة يا فطومه، متاكدة اكيد. هلا شوفي، هلا شوفي فطومه، مو حاج فطومه، مو صار كتير. بس اخذ شغله. يلا شو راح تاخدي كمان؟ يلا شو كمان؟ شو راح تاخدي؟ شو؟ تقدر تشيليها؟ هتقولي بدك تاخدي ايس كريم، ايس كريم ما بيتاخد على الحديقة، بيدوب فطومه، ما بيصير فطومه، ما بيصير لك فطومه، هي بتدوب، كيف رح تاخديها؟ هناك شوب، ما بيصير. ماما ما اخذتي شيبس؟ لك شيبس ما اخذتي؟ ما اخذتي؟ اي والله شيبس، شيبس، تعالي تعالي، يلا خذي شيبس، ما اخذتي. يلا يلا هون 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 فطومه، هون الشيبس، ليكي هون. شو بدك انخوتي؟ يلا فطومه خذي. ايوه انواع من الشيبس رح تاخذي؟ ايوه هذا. يلا فطومه خذي. يلا بعتقد بكفي. لقي هذا كمان طيب فطومه، خذي من هذا، هذا كمان طيب. بدي الحر. حار؟ يلا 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 خذي فطومه. اعتقد خلصنا. خلصتي؟ يلا نلتقى فيكم احبابي وين؟ بالحديقة. بالحديقة، بنشوف اذا خلودة هناك. يلا. ها وهي اجينا يا فطومة، تعال نشوف، لنشوف على اساس هون خلودة، وين بدنا نلاقيه بين هالعالم؟ هلا من كل عقلك صدقت لك مو هون خلودة يا عمري. ترى ما هون خلودة. لك يا عمري تعي، ها ليك شد عالم وزحمة. هلا معقولة من كل عقلك يجي خلودة لهون؟ روحي لنشوف من هون. لنشوف. انت متأكدة؟ اني قالوا لك بهي الحديقة خلودة؟ إيه، تعي ندور، تعي لنشوف لندور. مع اني انا متاكدة اكيد اكيد انه مو هون فطومه، نحن ببلد وهو ببلد. خلص تعال ندور هلا بركي بنلاقيه. يا الله يا فطومه، لك مستحيل يا ماما. لا مو مستحيل. يلا خلص امري لله، روحي دوري، تعالي ندور. يا ماما والله مستحيل، خلودي مو هون. تعي نشوف هون بين الاولاد راكب، تعي نشوفه، تعي نشوفه معقولة هون؟ تعالي نشوف، لنشوف اذا هون. لا مو هون فطومه، لا لا مو هون، مو مبين يا هون. ماما ما هون. تعالي نشوف كمان ندور. يا قد الزحمة يا فطومه، يعني حتى لو هون يا فطومه ما بنلاقيه بين هدول الاولاد، كثير في اولاد. يا ماما الظاهر ما هون. لك يا فطومه ما هون ماما، ما في حدا. لا هون. يلا امري لله، تعالي ندور، تعالي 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 نروح من هون فطومه، نشوف اذا هون. روحي لنشوف اذا هون. تعالي نشوف اذا هون يا فطومه، تعالي نشوف ماما. هون ما في حدا يا فطومه، مو هون. تعالي. يا الله ما عندك يا فطومه، قلت لك يا ماما مو ما بيجي لهون، انت لا. واو ماما لك فاتحين هذيك الحديقة، فاتحين الباب، شايفه ماما؟ يلا خلينا ندور كمان نشوف بين هدول الناس اذا خلودة هون. تعال نروح من هون فاطمة نشوف بين هدول إذا هناك، مع إني أنا متأكدة مو هون. أنت غلطانة فاطمة، فاطمة أنت غلطانة ماما. خلودة. نعم فطومة، وأنا تعبت وراكي ماما. لك ما حاجة، تعالي نشوف، هي آخر مرة نشوف هناك وخلص، خلينا نرجع على البيت. قلت لك ما في هون يا فطومة، مستحيل. تعالي نشوف إذا هون بين هدول الأولاد. طلعي هون، هون ما في هون. ما في، ما في، انت غلطانة فطومة، فطومة انت غلطانة ماما. ماما خلينا نرجع، خلينا نرجع يا فطومه، انت غلطانة، قلت لك يا فطومه مو هون، مو هون خلوده، مو هون، نحن ببلد وهو ببلد، مو معقول يجي على هي الحديقة. انت سمعتي بجوز غلط من امه. خلص ماما لا تزعلي، لا تزعلي، ان شاء الله الله كريم، بالايام بنلتقى فيهم وبنشوفهم ان شاء الله وبنتعرف عليهم. تعالي ماما خلينا نرجع، صار لنا شقد عم ندور. يلا تعالي، كله منك يا فطومه، هلكنا ونحن ندور. اقتنعتي يا فطومه؟ اقتنعتي اني مو انا هون؟ اه؟ شو؟ اقتنعتي؟ مو قلت لك يا فطومه اني ما انا هون؟ وانتي مصرة الا قلتي لي اني هون؟ شو؟ ليش زعلانة؟ لا تزعلي ماما، خلص لا تزعلي ماما، ليش زعلانة انتي؟ نعم ما عم بسمع، قوي صوتك. خلصنا نروح على الدار، نرجع على البيت. يلا ايه خلص اقتنعتي، شفتي بعينك انه ما في حدا واني انتي غلطانة؟ قلت لك يا فطومه روحي ماما روحي، خلينا نقعد ناكل الاكلات وتلعب شوي. شو رايك تلعب شوي مع الاولاد هون؟ اه شو رايك؟ تروحي تلعبي؟ ليش؟ لا تزعلي ماما، ليش زعلانة؟ خلص ماما ما في شيء يزعل.